هاد الوقت جوج حوايج رخاص، اليهود و l'avocat. تصور معايا كيلو تاع الميكا فاش كيدير لك الخضار l'avocat غلا من كيلو تاع l'avocat. L'avocat ب7 دراهم غلا من اللفت. ديك المرة لقيت الدار مخضرين بها كسكسو، ولا عندنا كسكسو ب8 الخضاري. والاخر لقيت الوالدة دايرة لنا البيض ب l'avocat ومعمره لنا براد ديال اتاي، ماشي بالنعناع، بالقشور تاع l'avocat. زيارة المريض والعزو تحب باقي دارون والسكر، داكشي قديم. 5 كيلو ديال l'avocat تدخل عند الناس بحال القيد. وليت الا مشيت للقهوة ما بقاش كيجيب ليا كاس تاع الماء مع ال consommation، كاس تاع l'avocat. كانوا تيقولوا المغاربة شعب خبزاوي، دابا راه ولا شعب لافوكاوي. واحد صاحبي عيط لي باش نخرجوا، قال لي صبر صبر واحد شوية نضرب واحد الدكة تاع l'avocat ونخرجوا. اما الا مشيتي لشي زرده وليتي كتلقى اللحم ب l'avocat والدجاج ماشي بالدغميره، بال purée ديال l'avocat. وكتلقى مول الدار كيسول واش نسبقوا العشاء ولا شي براد ديال l'avocat. الشلاضه لقينا فيها l'avocat سميتها salade riche، دابا salade marocaine وغلا منها. بنتي ما بقيتش داير ليها الحليب ديال ال pharmacien، نيشان كنعمر لها الرضاعة بالعصير ديال l'avocat. ودوك اللي قال لك ما بغاوش يتزوجوا حتى الدجاج غلا و l'avocat رخاص وزعما.